كانت للمغرب نية إيذاء الجزائر لالتهمها في ظرف قياسي. أما الجزائر فهي مجرد سوق للخردة الروسية. تسريب صوتي جديد منسوب لماكرون يقلب مواقع التواصل الاجتماعي. Les réserves de gaz naturel que nous leur avons laissées sont substantielles. Tebboune, il n'est qu'un pantin, il est pratiquement un non-acteur. Il ne prend aucune décision significative. Mes sources sont sûres. L'Algérie n'a pas de véritable vision géopolitique, à part s'acharner contre le Maroc, qui ne les prend même pas en considération et qui a pris une longueur d'avance considérable. Et une fois que le gaz sera épuisé, l'économie algérienne s'effondrera. Ils ont gaspillé leurs ressources dans un armement russe vétuste. Dans une certaine mesure, si le Maroc le voulait, il pourrait annexer l'Algérie tout entière. Mais ils ont d'autres priorités. Maintenant, mon plan est de casser Tebboune, de le grossir dans le sens du poil pour obtenir ce gaz. Il est tellement naïf qu'il ne verra que du feu. Nous devons être prudents. Si ces informations étaient rendues publiques, ce serait un véritable scandale. Mais l'Europe a besoin de cette énergie. Il faut y réfléchir. Agir avec discrétion. Ce sont des temps délicats qui demandent parfois des... أنا فهمت. أتصور بأنكم فهمتم. والذي لا يريد أن يفهم فأنا متأكد بأنه فهم لماذا لا يريد أن يفهم. تسريب صوتي لماكرون قالب وسائل التواصل الاجتماعي ومخليها يعني مقلوبة رأسا على عقب. التسريب الصوتي ده كله بيخص دويلة الجزائر. الراجل اتكلم كلام يعني لو اي حد في الدنيا عنده دم هيكره فرنسا واللي جابه فرنسا واليوم اللي شافه فيه فرنسا. الراجل بيقول اولا هو اتكلم في جزئيه تخص المملكه المغربيه الشريفه، طبعا انا انزل لكم الفيديو والترجمه بتاعته. اتكلم في جزء يخص المملكه المغربيه الشريفه، بيقول ان شتان الفرق بين دويله القرقوبي دي القوى الضاربه في عمق الزفت على دماغهم، القاره، الكوكب، الهباب، شتان الفرق ما بين الاثنين، ما بينها وبين المملكه المغربيه الشريفه. زي ما احنا بنقول يا جماعه فرق السماء من الارض، يعني قدامهم على الاقل خالص قرن من الزمان عشان يلحقوا بركب المملكه المغربيه الشريفه اللي هي عليه دلوقتي. يعني القرن من الزمان ده عشان يبقوا هم زي المملكه الشريفه دلوقتي، وهتكون برضو المملكه الشريفه تجاوزتهم بقرن جديد. فهو ده المستوى، لكن هم مش عايزين يقتنعوا، هم شايفين نفسهم القاره والكوكب والهباب والزفت عليهم، ويعني العالم كله بالنسبه لهم صفر على الشمال، وهم اساس البشريه وهم اساس الهبابيه كلها. طيب وقال ايه ماكرون؟ قال ان لو ان المغرب الشريف ده اراد الاذى لدويلة الجزائر يعني كان هيبلعها في ظرف في وقت ما يعني حاجه قد كده يعني لو عايز يبلعها هيبلعها يعني اذا بيحاول يوضح حتى في القوى العسكريه الفارق بين دويلة قرقبيان تبونيان الفرنسيه دي وبين المملكه المغربيه الشريفه. يعني الراجل بيقول ما فيش مقارنه اصلا، ما يعني مش هتاخد من المغرب الشريف وقت قياسي وتكون قضت على حاجه اسمها دويله الجزائر. كمان بيقول ان هذه الدويله ما هي الا سوق رائج للخرده الروسيه، وهو يقصد هنا التسليح. يعني الخرده اللي عند روسيا بترميها لهم وبتاخد منهم فلوس ثمنها، وهي خرده لا تصلح لا من قريب ولا من بعيد. يعني هي سوق رائج للخردة الروسية. من الكلام اللي قاله كمان انه حاول يوضح الحجم الحقيقي للأفة الكبير. قال ان ده عبارة عن إمعة ليس له قيمة وليس له رأي وليس له اي حاجة ومحدش بيعبره، والمسألة كلها مسألة حركات بهلوانية وأفلام